اهلا بيكم. الاسبوع اللي فات اتجهت انظار العالم كله لاكبر حفل لتكريم افضل صناع الافلام والسينما على مستوى العالم، حفلة الاوسكار. الناس دي مش احسن مننا في حاجة، احنا كمان لازم يكون عندنا اوسكار خاص بينا. بس احنا ما عندناش لا فن ولا فنانين ولا سينما محترمة تنافس على جائزة كبيرة زي دي. احنا اخرنا في الفن نناقش العلاقة بين منتج شبه الجزارين وافلامه اللي كلها لحمة. فبالتالي احنا هنعمل اوسكار في الحاجة اللي احنا بنفهم فيها بس. ايوه، حاجة كده خاصة بمصر بس. احنا هنعمل اوسكار سياسة. اول جايزة معانا يا جماعة جايزة اتنافس عليها سياسيين واعلاميين كتير جدا، جايزة احسن ممثل. جائزة أحسن ممثل. المنافسة كانت شديدة. ما ينفعش، ما ينفعش. أنا أسفة وبعتذر عن دموعي اللي دايما بتسبقني. أنا اللي عارفاه دلوقتي إنه هذا الرجل حافظ على مصر. فصل. أنا فخورة إني مصرية. اطلع فاصل يا ميدو. بصراحة المنافسة كانت شديدة قوي قوي قوي، تقريبا البلد كلها بتمثل. بس لجنة التحكيم استقرت على مرشحين اتنين بس. المرشح الأول أحمد شوبير. مصر بلد حلوة أوي أوي، بس احنا اللي من جوانا صعبين أوي. ما ينفعش. المرشح الثاني عبد الفتاح السيسي. انتوا مش عارفين ان انتوا نور عينينا ولا ايه؟ تفتكروا العلاقة دي حد ممكن يعني يدخل بينها يعني؟ اللي فاز معانا بجائزة أحسن ممثل السيسي. السيسي استحقها عن جدارة عن فيلمه الاشتغالة الكبرى. بيلعب السيسي في الفيلم شخصية واحد اشتغل الشعب المصري كله، وأول ما بدأ اشتغل مرسي. الجيش لما نزل الشارع اتكلم على مصر كمان 30-40 سنة. في نفس اللحظة اللي كان عمال يشتغل فيها برضه معارضين مرسي. احنا ايدينا تتقطع قبل ما تتمسكوا. واشتغل الثوار وقال لهم انزلوا ثورة 30/6، وقام مسلم البلد كلها للفلول ورجعها أسوأ من أيام مبارك. واللي يعارضه يقتله واللي يأيده يجذبه. واشتغل الشعب المصري كله، قال لهم مصر هتبقى قد الدنيا، ومش هرشح نفسي للرئاسة. قام مرشح نفسه وقال لهم قد الدنيا ايه؟ ده مفيش لأن مفيش خالص. لأن مفيش خالص. انتوا مش عارفين ان انتوا نور عينينا ولا ايه؟ تاني جايزة اوسكار معانا النهاردة هتبقى جايزة احسن كومبارس. جائزة أحسن كومبارس. المرشح الثاني حمدين صباحي. مع الإخوان ماشي، مع الليبراليين وماله، مع العسكر شغال، مع نفسه ولا بيهمه. استحق حمدين الجايزة عن جدارة عن دوره في فيلم الراشق. حمدين بيجسد في فيلم شخصية واحد لقى بعد الثورة ان الاخوان نجمهم عالي، قام راشق معاهم ودخل انتخابات مجلس الشعب على قوائمهم.
لما جت انتخابات الرئاسه قال لك بس لعبتي والاخوان دول تجار دين ووحشين، وكان اول مرشح رئاسي على مستوى العالم لما يخسر يطلب من الكسبان انه يتنازل له. طبعا مرسي ما تنزلوش وفضل مكمل في الحكم شهرين، وقام رايح لامم صحابه العلمانيين والليبراليين وقاموا عاملين حاجه اسمها جبهه الانقاذ وطالبوا مرسي بانتخابات رئاسيه مبكره. طبعا مرسي ما عبرهمش، قام رايح لامم نفس الشله وطلع على الجيش قال له ممكن يا حضره الضابط لو سمحت تشيل لي مرسي من الحكم. الجيش فعلا شال له مرسي من الحكم. حمدين فرح قوي وقال له هاي هبقى رئيس. السيسي طلع له من المشهد اللي هو اساسا مش موجود معاه في الفيلم وقال له انا اللي هبقى رئيس. حتى هو مستلم الجايزه وطالع خدوها منه على الباب وقالوا له عيب تستلم الجايزه والسيسي موجود. برافو حمدين، برافو احسن كومبارس، برافو. تالت جايزه معانا النهارده جايزه افضل مخرج. جائزة أحسن مخرج المرشح الأول خالد يوسف عن فيلمه 30 يونيو، ساب اللحمة وراح للزحمة. المرشح الثاني حسني مبارك عن فيلمه الواقعي أنا أو الفوضى. اختارت لجنة التحكيم أفضل مخرج هو حسني مبارك عن فيلمه أنا أو الفوضى. عارف إن أنتوا كلكم مبهورين بفيلم 30/6 بتاع خالد يوسف. فيلم فعلا حبكته الدرامية رائعة والإخراج متميز والتصوير بطريقة جديدة بطيارات جيش وزوايا مختلفة، لكن ما ننساش إن فيلم 30/6 بتاع خالد يوسف كانت نهايته غير واقعية بالمرة. خالد يوسف خلى النهاية الدولة حكمها مدني، وده كان بخلاف الواقع لأن الجيش قام جاي ومدي كله على قفاه. أما حسني مبارك في فيلمه أنا والفوضى فساب النهاية مفتوحة، وده اللي احنا بنعيشه دلوقتي. رابع جايزة معانا النهاردة جايزة أوسكار أحسن ممثل صامت. جائزة أحسن ممثل صامت المرشح الأول محمد البردعي ملك التويتات. الرئيس مرسي كتب لنا تويت زي تويتاتك يا دكتور. زي تويتات. محدش سمع صوته او شاف تويتاته من يوم فض ربعه تقريبا النت فصل. شكرا، روح لامك. المرشح الثاني عدلي منصور ابو الهول السياسة المصرية. اول رئيس ما يعرفش انه رئيس. عدلي منصور استحق جايزته عن جدارة عن دوره الصامت في فيلم الفراغ. بيجسد عدلي منصور في الفيلم شخصية واحد صحوه من النوم غصبا عنه عشان يمسك الرئاسة، هو عشان عنده مبادئ مسكها وكمل نوم. اوسكار احسن فيلم الجواري. الفيلم اللي يقوم ببطولته نخبة من أبرز سياسيين وإعلاميين مصر. جائزة أحسن فيلم الموسم الجواري. سيسي هو اللي فك طلاسم سحرنا المرصود. اللي بيحكم مصر هو الفريق عبد الفتاح السيسي. السيسي مش حد، هذا الرمز، هذا الذكر مش حد. الفريق عبد الفتاح السيسي احنا مش شايفين غيره. احنا عايزين المشير السيسي يبقى رئيس جمهورية ووزير دفاع. البلد في حاجة الى ذكر. السيسي رجل المرحلة. انا بحب جدا المشير السيسي. انا بقدر الفريق السيسي. هو الذكر بالنسبة لنا دلوقتي. هو مختار من الله ومن آل البيت. قد تواترت الرؤى بتأييدكم من قبل رسول الله. فيلم الجواري استحق الجايزة عن جدارة، وده يرجع للأداء المتميز لكل أبطال الفيلم. أبرزهم الفنان علي جمعة اللي قام بشخصية شيخ الجواري. طبعا هو رفض يجي يستلم جايزة الأوسكار وقال لا يجوز استلام جايزة الأوسكار لأن هذا يعتبر خروج على الجواري. نسنتنا. ودلوقتي معاد الجايزة اللي كلكم مستنيينها، جايزة أحسن فيلم خيال علمي.
جائزة أحسن فيلم خيال علمي خيري والمترو. النهارده الاخوان القوا قنابل مولوتوف على عربيات المترو اثناء سيره. طبعا المترو كان بيجري بيحاول يهرب من النيران والضرب، اصطدم بعربيات ماشيه واصطدم بمترو لحد ما وقف، اتحرق عدد كبير من العربيات. كفتة عبعاطي. بغذي المريض على ايدز بديهوله صبع كفته يتغذى عليه، وهذا قمه الاعجاز العلمي. الكيس والدبوس. اخوان بكره هيبقوا حاطين اكياس دم، وفي لحظه معينه بدبوس هيخرج كيس الدم وهو يعمل نفسه ميت. في اللحظه دي هيبداوا يصوروا هيبقى فيه دم اللي هم جايبينه معاهم، فانه الناس اتقتلت واتصورت والجيش قتل الناس. طبعا لا الجيش هيكون ضرب ولا الشرطه تكون ضربت، لكن هي صور تمثيليه. طبعا بلا منافس جايزة أفضل فيلم خيال علمي عبد العاطي والكفتة. طبعا المفروض عبد العاطي كان يجي يستلم الجايزة بس هو اعتذر عشان عنده اوردرات. دلوقتي معانا جايزة من نوع جديد خالص، جايزة أوسكار أفضل مفكر سياسي. جائزة أحسن مفكر سياسي المرشح الأول أحمد سبايدر. قليلين جدا اللي يعرفوا يعني ايه كلمه ماسونيه في مصر، والشعب ده هيتاكد ان كل كلمه قلتها ان الثوره كلها كانت مترتبه من قبلها. المرشح الثاني عمرو مصطفى. ايه اللي يضمن لي ان المصابين اللي اتصابوا دول حقيقه؟ في حاجه اسمها فوتوشوب. لجنة التحكيم احتارت ما بين عمرو مصطفى واحمد سبايضة، فقررت تدي الجايزة منصفة بينهم هما الاثنين. صراحة هما الاثنين رؤيتهم السياسية وتحليلهم للمشهد المصري كان صحيح 100%. احنا حاولنا نتواصل معاهم عشان يجوا يستلموا الجايزة، لكن هم قالوا لنا ان هم قدروا يفكوا شفرة اوسكار اللي طلعت اصلها وايلد اوسكار مؤلف الخيال العلمي، والخيال جاي من الشمس والشمس اصلها نجمة والنجمة يعني ملازم، يبقى اكيد ده مخطط لضرب الداخلية. انا بقول نسيبنا منهم خالص وخلينا في اوسكار احسن اعلامي. جائزة أحسن إعلامي المرشح الأول توفيق عكاشة. الرئيس الامريكي عمال بيقول عليا كلام جامد قوي، وبيقول ده توفيق عكاشة ده اعظم اعلامي في العالم. عقبال عندك يا ام فاروق. المرشح الثاني لميس الحديدي. انا بس عشان في الاعلام فبحاول اكون يعني مؤدبة، واحنا كمان بنحاول نبقى مؤدبين. المرشح الثالث جوز الهانم عمرو أديب. ده انتوا ولاد وسخه. اهو انت الشتيمة بتلف وترجع لصاحبها. لجنة التحكيم اختارت اوسكار افضل اعلامي توفيق عكاشة. اللجنة شافت ان توفيق عكاشة بشوية صبر ومجهود ومساعدة المخابرات انه يقود الثورة المضادة لوحده ويرجع البلد لاصحابها الاصليين الفلول. وقائد الثورة الحقيقية ومفجر الثورة الحقيقية ثورة يونيو. ولأول مرة في تاريخ الأوسكار لأول مرة جايزة أحسن. لا يا عم مش هقولها يا عم. بصوا يا جماعة هي اسمها في أمريكا وحش قوي، فاحنا عشان مجتمع محافظ وكده هنسميها جايزة أوسكار أحسن روح رياضية. جائزة أحسن روح رياضية سميناها كده عشان الرقابة. الناس قوي. انا امي بقى وخالاتي وعماتي وبتاع دول عايشين للسيسي فقط. السيسي عارف ان هو ليه تاثير جيد عند السيدات في مصر. الفريق اول عبد الفتاح السيسي بقى، عايز اقول لكم حاجه، حلم الفتيات. اذا كانوا حبوه نساء مصر فبصراحه هم معذورين. بص الفريق السيسي مع السيدات بقى في قصة كده بيمثل لهم حاجة مش امان بس امان، وبيديهم حنية. ده عاملينها في البيوت كلها. فنساؤنا حبلى بنجمك في الفلك. لجنة التحكيم قعدت 3 أيام تدرس الروح الرياضية لكل مرشح،
وفي الاخر قررت تدي الجايزة لكل المرشحين، كلهم يستحقوها، كلهم ابطال الدور، كلهم مرشحين. كل ستات مصر سمعت كلام الفريق السيسي، قال انزلوا نزلنا احنا واولادنا ورجالتنا. يا ريت هو لو هو عايز حاجه تاني يقول لنا. جالنا رسائل ومكالمات كتير جدا في الفاصل من مؤيدين للسيسي بيقولوا ان هم كمان عندهم روح رياضيه، واحنا ازاي نحصر الجائزه في 10 15 واحد بس. فلجنه التحكيم دلوقتي اجتمعت بشكل استثنائي وقررت تدي جائزه الروح الرياضيه لكل مؤيدين السيسي. يا جماعة باركولنا، القناة بتاعتنا على اليوتيوب أخيرا اتوثقت واليوتيوب اعترف بينا كقناة رسمية. ده كله بسبب السبسكرايب اللي انتوا بتعملوه من هنا. عشان تعرفوا احنا ليه بنقول لكم اعملوا فولو الاكونت بتاعنا على تويتر، لايك على فيسبوك، فولو على انستجرام عشان تشوفوا كواليس البرنامج. كل الحاجات دي روابطها موجودة تحت الفيديو بعد ما تضغط على كلمة اظهار المزيد او شو مور، بتضغط عليها بتلاقي روابط كتير، عيش فيها واتفرج على حلقاتنا اللي فاتت. واهم حاجه السبسكرايب، اعمل سبسكرايب. سيش. شكرا.